Des startups déployé en partenariat avec le projet Innovi EU for Innovation, financé par l'Union européenne et mis en œuvre par Expertise France. Pitch Express، كما قلت لكم اليوم الصباح باش نتعرفوا اكثر على الفكرة نتاع EcoShare. Donc ممكن برشا عباد خموا فيها، EcoShare عملتها اليوم. برشا منكم تو ممكن في اللحظات هذه اللي يسمعوا فينا معاهم صغارهم في الكرهبة يوصلوا فيهم للقرايه، و peut-être كان يغزروا على يسارهم وعلى يمينهم باش يلقاو كراهب كيفهم فارغة فيها صغير ولا زوز، وبرشا منهم باش يبداو بحذا بعضهم كان تدوروا وتغزروا بحذاكم. EcoShare حبت تعطي اجابه بالتكنولوجيا للمشكل هذايا وتحاول تقدم له حل. حاضره معنا كما قلت لكم la fondatrice نتاع la startup EcoShare، السيدة حدا زمامي. كان مالك، مرحبا. يعيشك، الله يخليك، مرحبا. Bon، en fait انا maman نتاع ثلاثة صغار، donc هما كلهم trois élèves. كيما قلت انت توا، certainement فما برشا des parents اللي عندهم صغار عندهم هازينهم. Donc احنا اليوم ما عادش كان الراجل يخدم، المراة من اللي كانت هي اللي هي بالصغار، اليوم ولات المراة زاده تخدم، هي زاده تحب تعمل توصل تعمل la réalisation de soi. Donc العشية تخدم، عندها des ambitions، عندها des engagements، تحب تعمل des études، وهيك اللي انا تعرضت له في خدمتي مع ولادي. Donc à chaque fois يا اما باش نوصل مخرة لولادي، يا اما ما نجمش، à peine تجي ال5 نتاع العشية نفكر كيفاش le ramassage، surtout مع l'embouteillage. Donc ومن هنا جت الفكرة نتاع EcoShare. Donc عملنا sondage، شفنا مع les parents تاع les écoles، سالنا قرابة 75 parents، عندنا 85% من les parents هذوما يقولوا اللي هما يوصلوا مخرين لصغارهم. Donc زادا مشينا سالناهم، قلنا لهم انتم ما حرمتوش اولادكم من une activité de distraction بعد une longue journée في ال classe؟ عندنا plus que 55% يقولوا لنا oui، plus que 35% يقولوا لنا رانا حابين نعملوا لهم des cours de soutien في les écoles ولا في les centres de soutien اللي حابين عليهم، mais faute de disponibilité ما نجمناش نعملوها. Donc سالناهم، قلنا لهم est-ce que vous acceptez un partage des trajets entre membres de la même communauté scolaire؟ 94% يقولوا لنا oui ماذا بينا، 18% كهو يقولوا لنا entre établissements scolaires différents. Loin de là، اكثر من هكا مشينا احنا دخلنا في un autre programme international، عرفنا برشا حاجات. عرفنا اللي احنا في تونس حسب les statistiques du ministère de l'enseignement et de l'éducation en 2021 2022 عندنا في تونس اقرب 547 000 élèves. اذا كان تحسب انت 30% ياخذوا كل يوم الكرهبة avec une distance moyenne de 3 kilomètres، donc باش تلقى احنا التوانسة اللي في ال Grand Tunis كهوا نخسروا كل عام on émet في l'environnement نتاع ولادنا plus que 28 000 tonnes de CO2. معناتها تصور انت اذا كان هذوما نقسموهم، اذا كان كل deux parents في نفس l'établissement scolaire يقسموا trajet على زوز، معناتها on n'en parle pas des dépenses de carburant et d'entretien. لهنا عملنا نفس ال calcul وعملناه على نفس ال trajet، خذينا le scénario le plus pessimiste ولقينا اللي التوانسة في تونس هكا كل عام نخسروا قرابة 32 millions de dinars rien que في ال carburant كهوا، sans tenir compte من les entretiens. Donc ما نجبدوش على ال subvention اللي تعطيها l'État لل carburant. Donc باش يكون لهنا زاد كيف كيف ça va apaiser le budget de l'État. Donc اذا كان حسب l'information اللي خرجتها ministère de finances في ال budget citoyen 2023، ما نعرفش انا، peut-être les experts لهنا يعرفوا خير منا نحن، mais هذا les informations اللي لقيناهم اللي على كل litre essence l'État le subventionne، litre carburant et le subventionne entre l'État il le subventionne entre 800 à 1 dinar. Donc le calcul ça fait que في ال Grand Tunis باش نربحوا à peu près 5 millions de dinars في subvention اللي allouée les dépenses carburant. Donc من هنا جات فكرة EcoShare. EcoShare c'est une plateforme qui permet aux membres du même établissement scolaire d'échanger entre eux, d'échanger surtout le ramassage scolaire. Donc هذا هو. هذه هي الفكره donc. طولت عليكم شويه. لا لا، بالعكس. خاطر à chaque fois مع اي programme كي تدخل فيه on creuse، نلقاو حاجات اكثر plus importantes، خاطر surtout le côté environnemental ça pèse beaucoup، خاطر surtout في l'environnement تاع علاش تربح وقت، تربح العباد طاقه، تربح surtout الطبيعه. علاش stress هكا؟ une autre maman حكيت معك من الشيره الاخرى. Certainement. Juste باش نقول لك حاجه، اللي احنا توا عندنا، puisque احنا c'était في le 31 اكتوبر حطيناها sur Android l'application، 80% من اللي موجودين، les adhérents اللي معانا، ce sont des mamans، des femmes. 80%. 80%. D'accord. OK. اليوم كما قلت معناتها نتصور مشكل كبير، surtout حتى كان معناها حتى كانكم مرتاحين وما يقلقكمش، ben tant mieux، كونوا من العباد تدخل ينجموا يهزوا صغار عباد اخرين كان حاجه ما تقلقكمش. Et puis خاطر السبب مش كان قلق بركه، mais زاد للطبيعه، معناتها خاطر اليوم هو على les bouchons معناتها الزايدين Enfin. Certainement، خاطر الصغير même le rythme respiratoire عند الصغير اكبر من الكبير، اللي un et demi fois le rythme اللي موجود عند l'adulte. Donc هو في l'environnement تاع l'école نتاعو، شوف احنا قداش on émet de gaz في l'environnement نتاع ولادنا. En plus اليوم احنا on est presque absent في ال communauté نتاع صغارنا. Le fait اللي يكون ثم un partage، ثم une communication، ça va rendre les liens في l'environnement نتاع ولادنا plus solides. واضح. فما مستمعين متفاعلين معك، donc opérationnelle l'application ولا؟ احنا توا pour le moment على عندنا 4 établissements هكا هاو. D'accord. Donc تتعاملوا مع المؤسسه التربويه directement، مش application باش تلقاها؟ لا لا، اليوم في phase test لانسيناها مع les parents de quatre établissements. Donc اليوم la version الثانية بدينا نخدموا فيها مع une boîte، ان شاء الله تكون حاضرة في début 2024. Mais la version توا موجودة، l'application موجودة توا، c'est une version light، juste فيها ينجم يشوف فيها l'adhérent، ينجم يشوف فيها les voisins نتاعو. ينجم يشوف فيها les voisins نتاعو، ينجم يدخل il fait le choix على l'établissement نتاعو. عندنا vraiment معناتها تشوف حاجات لهنا اللي قاعد تشوف في برشا عباد على الخريطه معناتها. Exactement. لهنا ساعات تقول ça fait mal اللي ساعات تلقى des mamans يجيو من مرناق، من مرناق يجيو للنصر، معناتها شوف انت ال trajet اللي احنا نتقلقوا ساعات. Surtout ça fait mal كي تشوف عباد على طريقهم، OK، نقصد في les points normalement ينجموا انت لنا تشوف يعاونوا بعضهم. تشوف الزوز في نفس ما يعرفوش. اي هوني في ال point معناتها مانيش نقولوا معناتها، mais c'est vrai، نقصد deux points يظل في نفس في نفس الحومه، عندنا برشا في نفس الحومه. نغزلهم توا قراب من بعضهم معناها. ينجم لهنا ils peuvent لدرجه انه les points معناتها فوق بعضهم. لدرجه انه فوق بعضهم، ما يعرفوش على روحهم اللي هما في نفس l'établissement وقراب لبعضهم و ils peuvent s'entraider facilement. يعملوا un planning via l'application، تنظم لهم l'application هذا معناها؟ L'application actuelle، l'objectif انه احنا علاش اليوم ماذا بينا les établissements اللي داير معانا تنظم لهم وفما système de notification، ما نعرفش معناتها يجيك او غدوه دورك باش تهز les enfants. هذا هو la version الثانيه ان شاء الله اللي باش يكون فيها هذا، باش يكون فيها تنظم لهم، يكون فيها l'emploi du temps يكون précisé من الاول، تعمل un matching وتعطي les possibilités، وانت ك parent tu peux choisir اللي تحب عليه. Le business model كيفاه؟ معناتها منين تربح فلوس انت؟ Le business model توا elle est gratuite. ان شاء الله à partir من l'année الجايه، avec les fonctionnalités surtout de suivi، de tracking نتاع ولدك، visibilité en temps réel، donc هذا الكل وبال solde باش يكونوا فما des points، خاطر مش باش تكون، باش يكون فما surtout le principe de l'équité. Donc هذا le plus important، خاطر ثم des parents qui sont disponibles زاد باش يقول لك انا disponible ونروح بصغيري نتاعش نقلق في روحي. Mais كي ثم un principe d'équité entre les deux، le parent qui n'est pas disponible et l'autre، donc هذا باش يسهل على برشا. Donc le business model باش يكون فما à partir من l'année جايه فما des abonnements، abonnement trimestriel et abonnement annuel. يعطيك الصحة على المبادرة، ولو انه معناتها encore une fois نفس السؤال اللي تطرح، est-ce que مسموح مش مسموح قانون معناتها؟ Justement، انت شنو قلت؟ قلت mutualisation. Voilà، la mutualisation ماهيش، la mutualisation مسموحة. Donc اليوم نهزينا، غدوه تهز انت، شنو المشكله؟ فهمني؟ Cela n'empêche اللي احنا زاد نفركسوا في وحاطين في ال programme انه باش يكونوا فما، انت خاطر généralement le parent اللي يخدم باش تلقاه toujours هو يخدم، ماذا بيه لو كان يلقى شكون يهز له على طول صغير، وباش تلقاه هو toujours يروح 6 7. Donc لهنا فما calcul formule باش يكون un remboursement de kilomètres، وباش يكونوا فما des points qu'on peut convertir à tout moment، l'adhérent ينجم يكونفرتيهم à tout moment en bon de carburant. Donc لهنا ما فماش مسموح. علاش مسموح؟ على خاطر يلزم في نفس ال trajet، معناتها هما الزوز و ceci démontré، معناتها الزوز باش يكونوا في نفس ال trajet، مش باش يكون la tarification ماهيش باش تكون libre، باش يكون juste ثم un calcul du nombre de kilomètres. خاطر هما بلاش ما خلصوش بعضهم، هذا اش قصدك؟ ما هما كي انت تهز لي وانا نهز لك ما يخلصوش بعضنا، mais انت كي تهز لي مرتين وثلاثه، donc يلزم تلقى les comptes نتاعك زاده. Donc في ال cas هذايا انت باش يكون فما حسبة تحسب. حسبة تحسب بال nombre de kilomètres. وال parent الاخر يعطي. يخلص، يصب في l'application. انت كي هزيت لي صغيري، في اخر الشهر تجي تحب تكونفرتيهم، تاخذهم en bon de carburant، هذا هو، باش خلص لك ال carburant تاعك. يعطيك الصحة en tout cas، شكرا ليك، شكرا لحضوركم معنا اليوم الصباح. Ben on va en parlant de carburant، معناتها سهلتها لي ياسر، باش نمشيو فاصل قصير وباش نرجعوا نحكيو على كيفاش اسعار المحروقات زادت في ليبيا وشنو تاثيرها على تونس justement. Tant mieux pour moi. Voilà، donc هذا الكل نحكيو فيه من بعد لحظات. كان هذا le pitch تاع EcoShare معك مدام حدا، يعطيك الصحة، شكرا لك، برافو على الفكرة وبالتوفيق ومرحبا بك. عايشك، الله يخليك.